غابة المدات. أشجار الأرز هذه لطالما اعتبرت موطنا لعديد من الحيوانات وأصناف عدة من الطيور. منها ما تميزه حركته السريعة، ومنها من يتباهى بحسن تغريده، ومنها من يهتم كثيرا بأناقة مظهره. طائر الحداد هذا استقر وتأقلم مع المكان منذ زمن بعيد. طبيعة المكان توجب عليه التحرك بسرعة، وبداخل الغابة ومع نقص البذور تعتمد طيور الحداد في غالبية غذائها على الحشرات. سرعة الانقضاض على الحشرة هو نمط حياة بالنسبة لها. بالنسبة لتواجد هذا الطائر فيتواجد في أوروبا وأيضا شمال إفريقيا، بحيث أن هذا الطائر سريع التأقلم. وهذه الخريطة الموجودة أمامكم توضح انتشار طائر القرقف في العالم. بينما يطير الحداد هنا وهناك متنقلا بين الأشجار، هناك من يفضل اقتناء غذائه بهدوء باحثا عنها في الأرض. طائر الهدهد يمكن تمييزه بسرعة بين أنواع الطيور، عرف رأسه الجميل، ريشه المرتب، وحتى صوته المميز. تنتشر طيور الهدهد بدءا من المناطق الجنوبية والوسطى من آسيا وأوروبا، ويتواجد في إفريقيا بشكل كبير. الآن أصدقائي نصل إلى نهاية هذا اليوم، ونحن مضطرين إلى التخييم. لماذا؟ لأن أفضل الفيديوهات التي نقوم بالتقاطها تكون مع بداية اليوم ومع الصباح الباكر، ولهذا سوف نقوم بالتخييم لهذه الليلة.
يعلن الصباح قدومه في غابة الأرز. تعج أرجاء المكان بأصوات الطيور، ويتنافس كل منها على أفضل أداء. طائر الحسون الظالم هذا يبدع في تلحين تغريده. هو يحاول جاهدا جلب انتباه إحدى الإناث. تتميز طيور الحسون الظالم بجمال ريشها ولونها المميز وحسن تغريدها. يمتد انتشار هذه الطيور إلى كل من أوروبا وآسيا وشمال إفريقيا. تمكن هذا الطائر مع الوقت أن ينوع تغذيته بين الحشرات والبذور تماشيا مع نمط المكان الذي يعيش فيه. ولعل أحد أغرب الطرق للحصول على الغذاء في الغابة هو التسلق. متسلق الأشجار هذا يحصل على طعامه من خلال تسلق أشجار الأرز بدءا من الأسفل إلى الأعلى، بحيث يعمل منقاره المتخصص لذلك بصيد العناكب والديدان المختلفة في شقوق الأشجار. على مر الزمن تعلمت طيور غابات الأرز التكيف والتأقلم مع الطبيعة. هذا التكيف الذي جعلها تسلب انتباهنا بتنوع شكلها وجمال تغريدها وحتى سلوكها الغريب. التكيف هو من جعل غابات المداد موطنا دائما لها.